اوعى حدا يغشكم ويقول لكم صرنا بالشتويه، ولا تصدقوا هالكلام كله. نحن بعدنا بالصيف. نحن اليوم يوم الاثنين ب4 اب، 4 August، والساعة 9 الصبح. اي نعم الدنيا شتاء وصار 3 ايام ومعبقه وبتحس حالك بنوفمبر، بس الطقس الكندي معودين عليه. بس ما يكون الطقس والشركات والمؤسسات والمتاجر والسوبر ماركت علينا. بتقلي شو في خير؟ فوت على اي متجر هلا ببلش لك اول شيء باغراض المدارس. ماشي يا سيدي، مرق لي المدارس، ما حاحكي شيء، واكيد ما حاحكي على الطقس. بس بلشوا ينزلوا لك جماجم مبربرات والساحره بويتش والمكانس. شو في؟ قال لك Halloween. Halloween مين؟ تقطع section تاني بلش ينزل اغراض الميلاد. يا سيدي Merry Christmas، بس بكير بعد. ليه عم تحرقوا لنا المراحل؟ ما عم ننطر ام الصيف نحن من السنة للسنه، عم ننطرها مثل الناطر حبيبته جاي من المطار. ليه لا تحرقوا لنا الموضوع؟ بنط واحد على بالك، لا يا زلمة هذا الموضوع تجاري يا سيدي، انتحاري بالنسبة لنا. ما تهنينا بعد بامه للصيف. طولوا بالكم مين ما بعطونا هالشهر. بس كتر خير الله، يعني يمكن يجينا بعد شوية ايام حلوة نصيف فيها، بس كمان ما يغشوكم بعدنا بالصيف. صباحكم فل. هدول الناس ما لهم صاحب.